هذا سلام، مرحبا بكم معنا متابعاتنا، مرحبا بكم اليوم معنا في live حصري خاص بالتخفيضات. رانا دايرين لكم برومو كيما على بالكم. البرومو راح تكون اليوم، غدوه وما غد، يوم السبت، الاحد والاثنين 3 4 5 ديسمبر. مرحبا بكم معنا، مرحبا بكم كامل الاواني كاع، parce que غادي نفهمكم غادي منا، parce que البارح كي حطينا publication، كي حطينا story، شفت بزاف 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 منكم رسلوا لي des messages، بزاف منكم اللي ما كانوش فاهمين. اليوم غادي نهضر لكم على كل شيء، نفهمكم في كل شيء. المهم خطاتكم اليوم في البرومو عليا، غادي نفهمكم وغادي ندوركم غاية الغاية. صاي مرحبا بكم. قبل ما نبدا برك نذكركم برك بلي مواقيت العمل تاعنا رانا حالين كل يوم من 8 حتى 9 تاع الليل، ونهار الجمعة رانا حالين من 4 ونص حتى 9 تاع الليل. مرحبا بكم. و l'adresse تاعنا، العنوان تاعنا في كناصه تريكازنوس ولاية وهران. مرحبا بكم. نقرا شوية les commentaires ومن بعد نبداو هنايا. وشوف هنايا شو راكم كاتبين. سلام، كي راكي حبيبتي؟ كي راكي حبيبتي؟ غاية لاباس الحمد لله. راني بس نقرا صاي، راني جيتك حبيبتي، غير قاري راني جاي نوري لك هنايا. السلام عليكم. وعليكم السلام، مساء النور والزهور زينة. مرحبا بك حبيبتي، شكرا. يا كنتي تما غير دروك خرجت من عندكم، بصح ما شفتكش، كنت تما راني هنايا من الصباح، بالا كنت داخل ولا على بها ما شفتك، dommage. معليش حبيبتي، الخطرة الجاية ان شاء الله. dommage والله كنت باغية نشوفك. مرحبا بك حبيبتي، مرحبا بك. مساء الجمال والتفاؤل والحب، كي راكي لاباس عليك حبيبتي؟ والله الحمد لله يا ربي، الحمد لله. مرحبا بكم كامل اللي معانا. ورينا ال pack تاع الخدمة مع السهل، ماشي مشكل. bon غادي نبدا لكم هنايا. مرحبا بكم كامل معانا. كيما قبل ما نبدا برك ما تشدونا les j'aime commentaire وزيدوا بارطاجونا هاد ال live تاع التخفيضات. كيما قلت لكم جابر ماركت بمناسبة الذكرى الثالثة تاع افتتاح المحل تاعنا، صاي رانا درنا 3 سنوات من افتتاح تاع المحل تاعنا، الحمد لله يا ربي. بعد ما طلبتوا منا بزاف، بعد ما سقسيناكم شراكم باغين شراكم منا، شفنا باللي الاغلبية كامل كانوا باغين نديروا لهم promo. Alors رانا درنا لكم برومو اليوم، غدوه وما غد. مرحبا بكم. كاين اللي حطيت لهم البارح les stories قاعدوا يقولوا لي هادو هما صباح تاع story. بريق كي داير بريق blanc في حاجة dorée، blanc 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 في حاجة dorée. كاين كاع اللي جاي كاع blanc céramique، راه ملهيح. واه ملهيح. شوفي حدا la caisse كان هنا في هادو هكا محطوط. لا لا، منا غير البوقالات، منا غير واه غير البوقالات منا. صح je vous en prie merci. نكمل لكم هنايا. bon شا كنت نقول قلت لكم باللي بمناسبة الذكرى الثالثة هنايا تاع الافتتاح تاع المحل تاعنا، رانا درنا لكم تخفيضات اللي راح تكون ابتداء من اليوم وغدوه وما غد. قلت لكم البارح كي حطيت في story بزاف اللي يرسلوا لي قالوا لي هادو هما صوالح تاع برومو، هذا ما كان ولا. شوفوا كلشي كاع الاواني اللي راها هنا في المحل كاع كيما راكم تشوفوا فيها، مغرف، اي حاجة، طبسي، قدره، اي حاجة، كلشي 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 هنا كاع راه فيهم برومو، صح كاع راه فيهم تخفيض. هذه الحاجة الاولى اللي بغيت نهضر لكم عليها، صح. الحاجة الثانيه، البارح كي درت لكم في story par exemple، درت لكم هذاك l'exemple تاع par exemple اللي تدي كوكوطا، واش تقدي تدي بهذاك التخفيض هذاك، واش تقدي تدي به. وحده رسلت لي قالت لي زعما كيما par exemple نقصوا لها 200 mille، قالت لي هذيك 200 mille بالسيف عليا نديها ماعين. لا، ماشي بالسيف عليك، حنا هذيك برك درنا لكم مثال، زعما لا هي باغية ت profiter رخصها الماعين، ولينا لكم زعما هذيك 200 mille اللي نقصوها لكم شو تقدروا تدو بيها، صح؟ sinon تبغي تديها، تبغي ما تديهاش، لا هذيك انت حره، انت كيما تساعدك، اللي يساعدك ديريها، صح؟ تبغي هذاك التخفيض اللي يدير لك تديه ماعين، ديه ماعين، تبغي ما تديه والو، ما تديه والو، كيما تبغي، صح؟ كيما تبغي. هذه الحاجة الثانيه. bon وفرونا التفصيل ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. نتمنى تكون تخفيضات مليحة في ال couscoussière تاع البلاد inox. دوك نوري لكم، غادي نسي ندور لكم من كل حاجه، ندور لكم من كل شيء ونوريكم كاع التخفيضات هنايا شحال يستقاموا، صح؟ شوالا هنايا في البرومو نقول لكم اللي راها باغي تعمر دارها، رمضان راه جاي ثاني، par exemple رمضان راه جاي، اللي راه عندها شي حاجه، راه عندها عرضه، عندها منا، عندها صوالح رخصها الماعين، ت profiter في هاد les 3 jours تاع ال promo. parce que البارح شوفوا كاين اللي كيما قلت لهم كاين هكا، كي نقول لهم par exemple هذيك الحاجة نقص فيها 10%، يقولوا لي باللي يا 10% هذا. شفت بزاف les commentaires دخلوا normalement تنقصوا لنا. كاين اللي قالوا لي، غادي نفهمكم، نهضر غير بشوية نفهمكم. كاين اللي يسالوا لي وقالوا لي normalement تنقصوا لنا في هذيك الحاجة 50%، يا كيفاش هذه 10%؟ ولا غادي نفهمكم. شوفوا، كاين اللي كيما نقولوا الحوانيت واحد اخرين ولا يبيعوا صوالح واحد اخرين ولا اي حاجة واحدة اخرى، تشوفوا هذيك moins 50%، moins 60%، moins هاي، شوفي مع هاي اللي هنايا، صح؟ شوفوا هذيك اللي نقص لكم moins 50%، خصكم تفهموا بلي الربح تاعه راه داي فوق 50% في هذيك الحاجه. يعني مثلا الحاجة تستقام له 100 mille، هو يبيعها 200 mille، تسمى هنا في 200 mille ربح فيها 100%، تسمى ال double تاعها، صح؟ تسمى 100%. تسمى حنايا كي درنا par exemple هذوك اللي فيهم 10%، هذيك 10% حنا باش تفهموا بلي حنايا هنا كاع الماعين اللي راهم هنايا كاع في ال magasin، كاع هنايا الماعين كاع اللي راهم في ال magasin، الربح تاعنا ما كاش، ماشي واصلين، ما كاش اللي فايته 30%، ماشي واصلين même pas 30%. هذه هنا غير باش نفهمها لكم، باش تعرفوا بلي حنايا الحاجة اللي نجيبوها لكم، كي نقول لكم جيبوها لكم première main، كي راني نقول لكم ال prix رانا نجيبوه لكم juste juste، رانا نجيب لكم حاجة ناقصه، رانا نسيو كاع نقدروا نديروا عليه باش نجيبوا لكم هذيك الحاجة بهذاك ال prix هكا، باش نفهمكم. sinon كاين شي صوالح هكا تشوفوا واحد يقول لكم نقصنا لكم 50%، 60% ولا، بصح باش نفهمكم بلي هذيك ما جا هو يدير لكم هذيك 50%، 60%، هو راه دائما شحال راه دي في هذيك الحاجه، يا ربي دي فيها بالك كاش 100% ولا فايت، صح؟ هذه هنا غير باش نفهمكم. بالنسبة لي البارح قالوا لي normalement تنقص لنا 50%، كيما قلت لكم حنا الحاجة والله ما كاش حاجة اللي ندعي فيها 30%، ماشي لاحقه، والله 30% ماشي لاحقه، والله العظيم. زعما هذه باش نقولها لكم صاي. وغادي نوري لكم كاع، نعطيكم كاع واش شغل كاع واش تقدروا تدوا. هي bon كاع الماعين ما هنايا، بصح انا نعاونكم شويه، نعطيكم des exemples. كيما قلت لكم راه جاي رمضان، اللي خصها طواجي، اللي خصها منا ت profiter. راني نعاود نقول لكم profitez profitez profitez، هاد les prix اللي غادي يطيحوا لكم في البرومو ما تلقوهمش في جهة واحدة اخرى. ديروا عليا البرومو، لاني نقول لكم صوالح لنا ندير لكم برومو مع البرومو، هذاك ال prix تاع ال promo surtout اللي تدي بزاف صوالح يكونوا خاصينها وكاع يطيح لها prix بزاف الشباب، صح؟ كيما وريت لكم par exemple هنايا اللي راه خصها الرمضه، اللي راه خصها batterie، راه خصها طواجين، راه خصها منا. شوفوا معايا هادو هنايا، هذه هنا تاع ليكسوس، هذه هنايا تاع ليكسوس، شوفوا فيها طواجين منا كلشي هكا. هذه هنايا 1,650,000 بعد التخفيض شحال تولي لكم؟ دوك نقول لكم تنقص لكم normalement واحد 165، خصكم 160 الف هكا، 165، تسمى 1,650,000، زيدوا نقصوا لها 160 mille. وهذيك 160 mille تاع التخفيض اللي قلت لكم تبغوا تخلوها ما ديروها والو، تبغوا تديها تخفيض، تبغي هذيك 160 mille اللي تنقصيها في هذه تديها بزاف مواعين واحد اخرين. par exemple كيما وريت لكم البارح في story، عندكم هنايا 160 mille عندها ما تجيب لك هنايا. كاين كيما هادو par exemple، هادو 36 mille عندكم par exemple. دوك نوريكم كاع، دوك نوريكم. عندكم هنايا par exemple هادو هنايا تاع القصبة، تجي هذيك 160 mille ماشي اللي تعمر لك غاية الغاية ال panier تاعك. شوفوا عندك هنايا تدي بها هنا les rames، كاين تدي بها les bols، تدي بها تعمر لك غاية. parce que هنايا هادو شحال هادو la pièce؟ هنايا داروا 8005، 8000 ونص، كان 18500، هادو تاع 7900، 7900، تما غادي تعمري بها غاية هذيك 160 mille اللي تربحيها من التخفيض، صح؟ هنا تجي تعمري. و bon كي تعاودي تدي هذوك الصوالح اللي تديهم هنا تخفيض، تجي هذيك 160 mille منا، كي تديها صوالح ثاني، هذيك ثاني تزيدي ينقص لك منها، ثاني يزيد يقلع لك منها 10%، وهي رايحة وهي رايحه، صح. و profitez كيما قلت لكم، اللي راه خصها par exemple رمضان راه جاي، خصها البوقالات تاع les épices، خصها service à table. Service à table ثاني التخفيض فيه يكون بزاف مليح. تسمى هادوك ت profiter، وهذيك تاع التخفيض اللي تبغي تخليها تخفيض، تبغي تزيد تديها مواعين واحد اخرين، هي حره. كيما قلت لكم، هي كيما تبغي. انا عاود نقول لكم profitez، زعما العروض اللي رانا دايرينها لكم ما تلقوهمش هنا. تاني les services، donc نسي نعطيكم هكا à peu près كل واحد هنا شحال ينقص. كيما هذا par exemple، هذا هنا 1,290,000، ياك؟ 1,290,000، هذا ينقص لكم واحد 130 mille هكا، ينقص لكم 130 الف من ال prix تاعه. تسمى يولي 1,290,000، نقصوا لها 130. كيما هذا par exemple، هذا هنايا، هذا دار 1,345,000، ثاني ينقص لكم هنايا، ينقص لكم واحد القريب 140 mille من ال prix تاعه، 140 mille. Bon كي تنقص لك 140 الف، 140 الف شغل زعما عندك ديري بها وتديها، ولا كيما تبغي تديها دسيها في جيبك، تبغي تعاودي تشريها ماعين، كيما تبغي ديك 140 mille ولا 150 mille ولا حاجة دسيها في جيبك، وتبغي تعاودي تديها ماعين. كيما قلت لكم، 140 mille هنايا ولا 150 mille ولا هذيك الحاجة تاع التخفيض هنا عندها ما تعمر لك. زيد نزيد نوريكم ثاني هنايا par exemple هاد le service هنايا، هذا هنا 1,100,000، هذا 1,100,000 ينقص لكم 110 mille، صح. هذا 1,100,000 ينقص لكم 110 mille، 110,000 ينقص لكم. وكيما نقولوا، اللي تساعفني لي profitez. واش هي deux packs؟ Par exemple خصها بوقالات، خصها منا تديه منا هكا l'ensemble تاع بوقالات، شحال من وحده ولا حاجه، شو كي تفوتهم كاع هكا، parce que مادامك تدي اكثر مادام التخفيض تاعك يزيد، شو مادام la somme تاع التخفيض تزيد تهود لك غايه، صح. تسمى كيما قلت لكم، par exemple بوقالات تدي ثلاثة كبار، ثلاثة صغار، ثلاثة منا، ت profiter. عندها بوقالات شغل زعما راه مش داير liste، راه خصها ماعين اللي كان دايرة زعما كيما نقولوا تشري، ت profiter تشري كاع الصوالح اللي خاصينها خطره واحده، parce que غادي تجي رابحه في l'affaire. مع التخفيض يهودوا لها غاية الغايه، تهود لهم هذيك 10%، تهود لهم غايه. زيد كيما نقولوا، par exemple عندها هنايا خصها هادو تاع مع باليش، خصها كيما هادي هنا، هادي 46، هادي 42 mille، 42 ونص، مع هادوك البوقالات مع منا، تلقى راح دات شحال من حاجه، ومن بعد يزيدوا لها في التخفيض، هود لها، تلقى روحها ربحت ديك 150 mille، هذيك 200، هذيك كل وحده و ça dépend. ما نقدرش نقول لكم، كل وحده وعلى حسب شحال كيما نقولوا تدي صوالح ولا شحال ينقصوا لها. اللي خصها قدره وكسكس يعني ت profiter. شوفوا، اللي خصها قدره وكسكس، اللي خصها الكوكوطه، هذه cocotte Algérapide ثاني هنايا كانت هذه دير 1,900,000، وقالوا دوك نقول لكم le prix، المهم 1,985,000، 1,980,000. هذه هنايا تحسات اللي ت profiter ب la promo، هذه غادي تهود لها قريب 200 mille، غادي تهود لها قريب 200 mille. هذه هنايا presque قريب 200 mille هنايا، اولي تخلصها 1,980,000، تلقى روحها خلصتها 1,700,000 وحاجه هكا. المهم تهود لها 200 mille هكا، قريب 200 mille. تما ت profiter 200 mille هذيك عندك ما ديري فيها، ت profiter فيها. كيما قلت لك، soit دستيها في جيبك تروحي ديري بها حاجة واحدة اخرى، soit تديها ماعين هنايا، انت حره. و 200 mille كيما قلت لكم، حطيت لكم في story، عندها ما تجيب لكم مصوالح، عندها ما تعمري بها. كيما هذه ثاني، هذه 2,200,000، هذه تهود لك 200 فات، تهود لك 210 mille هكا من ال prix تاعها، هذه تهود لك 210 mille. كيما هادو هنايا طاجين سلاوي، هذا هنا تاع 589، هذا بزاف اللي كانوا يسقسوني عليه، هذا ثاني profitez اللي كانوا يحوسوا عليه. غادي يهود لكم، هذا يهود لكم واحد 60 mille هكا، واه يهود لكم واحد 60 mille هكا من ال prix تاعه، 60000 ناقصه، 60000 دستيها في جيبك، ولا تروحي تدفع باش تخلصي بها طاكسي، ولا تسي 60، bon طاكسي ماشي كاع 60. المهم عندك 60000، ولا تديها من صوالح، تديها مغارف، تديها كيسان، راكم تشوفوا عندنا كيسان تاع 20 mille، عندنا من الناس، عمري بها كيما بغيتو. كاين ثاني منا اللي خصها série تاع مقالي، ت profiter تبقى تدي منا la série كاع من الكبيرة حتى الصغيره. كيما قلت لكم، مادام تدو كثر مادام برومو تهود. سمعني نقول لكم، عاود نقول لكم، profitez profitez profitez. وقيلا راني نهضر بالخف، غادي نسيي نتقل شويه، حسيت روحي نهضر بالخف وتخاف ثاني ما تسمعونيش ولا ما تفهمونيش ولا، غادي نسيي نهضر غير بشويه. نتمنى تكون تخفيضات مليحة في الكسكسي. دوك نروح نشوف لكم ال prix تاعها، راني هنايا. مساء الفرح لاحلى صوت، شكرا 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 شكرا. هذه وين قلت لكم في كاناس، طريق كازنوس، ولاية وهران، مرحبا بكم. حنبوك عندكم série كاسرونات rose؟ Rose ما كانش، كاين في الغوج، كاين في الغوج ولا في ال noir ولا هذوك تاع ال inox، sinon في ال rose ما عندناش حبيبتي، كملونا كانوا كاينين زعما. كلشي مبروك، شكرا، الله يسلمك، كلشي يهب، الله يسلمكم، مرحبا بكم كامل عندنا، مرحبا بكم. عيد ميلاد سعيد، شكرا، الله يسلمك حبيبتي. مساء الخير والهنا والتوفيق من اكبر مشجعات محل جابر ماركت، مرحبا بك وشكرا. ولدي راه يبكي يحوس يسمع اسمه يوسف يونس. ما كاش مشكل، مرحبا به، مرحبا بيونس يوسف، بلا ما يبكي، ماشي كاع مشكل. تحيه، قول له تحية خاصة ليوسف يونس، مرحبا به، مرحبا بك انتيا وياه، مرحبا بكم عندنا. تحية خاصة ليوسف ويونس، قلنا صاي ما تبكيش، ها راني صاي ماشي كاع مشكل، بلا بكي عليه. وربي يخليه لك، ربي يحفظه لك ان شاء الله. شحال les bols تاع الحريره؟ دوك نشوف لك. لو كان درتوه au moins 20% صوالحكم شابين. والله راني فهمتكم شنو هذيك تاع 20%، كاع قلت لكم باللي حنايا في الحاجة والله ما راهيش واصلتنا 30%. شوف la marge تاع الاخر تكسمو ما راهاش واصلتنا 30%. راني قلت لكم هذوك اللي يديروا لكم moins 50%، 40%، 60%، عرفوا باللي راه داير لكم، راه في الربح تاعه راه 100% الفوقه، فهمتوا؟ درك والله حنا كنديروا هذيك 30% ولا 30%، حنا 30% والله الحاجة كيما قلت لكم كنديروا 30% نقروا حنا في الخساره. هذيك الحاجة ما حنا ما داير فيها 30%، والله العظيم راني فهمتكم. زعما هذيك درناها زعما كيما نقولوا بعد بحث حسابات دقيقة والاخر وكاع، ماشي درناها غير هكا على زهر ولا كيما نقولوا نقصنا لكم غير شوية ولا لا. وكيما قلت لكم نوريكم زعما تهود لكم، كيما هنا غادي تهود لك هنايا ب presque 60 mille، هادو منا تهود لك 200 mille، زعما تهود لكم غاية. واني عاود نقول لكم نفهم فيكم، profitez ادوا الصوالح، شو كيما نقولوا اشري ال pack، ما تشريش غير حاجه. ما هي على كل حال ما تشري حاجة يكون عندك فيها تخفيض. زعما اللي راهي باغية كيما نقولوا يكون عندها تخفيض مليح مليح مليح، يودي لها 200 mille، 300 mille، 400 mille، سي يشري كاع الصوالح اللي كيما مسحقتهم ويزيد يدير لك فيهم تخفيض مليح، ça y est. Bon، كيما قلت لكم par exemple اللي خصها المقالي تشري par exemple كاع série هكا تاع المقالي من الكبيرة حتى الصغيرة مع ال crêpière منا حاجة ثاني، تلقى روحها في هذيك التخفيض تاع ça dépend 150، 200 mille ولا. Bon، ما نقدرش نعطيكم les prix parce que كل وحده وشحال تطيح لها، ça dépend كل موديل. بصح profitez ادي série من الكبيرة حتى الصغيرة مع les casseroles، صوالح كاع راهم خاصينك معاكم. عارفين رمضان، كيما قلت لكم رمضان راه قريب، profitez رمضان راه قريب، profitez. هنا خصكم الماعين رمضان هنايا، اكي عارف واش خاصك رمضان، profitez شري. اللي راه عندها par exemple ضياف راهم جايين، عندها كاش حاجه، كاش مناسبة ولا راها جايه، ت profiter تاني. راه كاين les services كيما قلت لكم، وريت لكم les services à café راه فيهم برومو. كيما هنا les rames كان كيما هكا اللي تشري par exemple هكا كاع les rames كتشري سته، زيد تشري هاد saladier مع ال porte-épices ولا تاني يطيح لها تخفيض مليح. هنا تاني في الجهة par exemple كيما هكا، شوفوا معايا هنايا ت profiter هنا اللي راه عندها par exemple لها بغيت تسكن جديد ولا حاجة خصها تعاود صوالح كوزينتها. شوفوا هنايا في الغوش عندكم كتدي هنا كاع la série par exemple طاجين من الكبير للصغير مع ال sauteuse مع les casseroles، هادو هنا بيناتهم كيما هنا هادي 320، 200. المهم هنا هادو بيناتهم يكونوا يدوروا بالك في المليون و500 ولا حاجة ولا بيناتهم كاع، تما مع التخفيض ولا تهود لهذيك 200 mille ولا حاجه. Bon، مانيش عارفه ال prix تاعهم شحال يجي نيشان، بصح زعما كانت تدي كاع هكاك شغل تلقى روحها دات هنايا صوالح وتلقى روحها زاد ربحت كاش 150، 200 mille ولا حاجه، ça dépend ال prix تاعها شحال يطيح. كيما هنا par exemple في القدرة والكسكاس، دوك نوريكم، سمحوا لي. ما تقربليش. شوفوا هنا في القدرة والكسكاس، قدره وكسكاس، قدره وكسكاس. الله، كيما هادو هنايا يهودوا لكم هذه هنا تاع 515 تهود لكم واحد 50 mille هكا، 50 mille فايته تهود لكم 50 mille. الطاجين اللي خصها par exemple كتبغي تشري série من الكبير للصغير، هذا تاع ديلوكس بزاف لي جونا بيناتهم تجيكم واحد من الكبير للصغير تجيكم هكا واحد المليون ولا تهود لكم تاني تهود لكم هذيك 100 mille ولا. المهم وهي رايحة ça y est. خليك ورينا ال soupières، صح ماشي مشكل، دوك نوريكم دقيقة شوف. قبل ما نوريكم les soupières نوريكم برك les services à table ثاني. اللي راها خصها service à table ت profiter parce que دير l'affaire، يهودوا لها غاية ال prix، ت profiter كيما قلت لكم هنايا في service à table. صح دوك نوريكم parce que بزاف المرة اللي فاتت كانوا يسقسوني على service à table، دوك نوري لكم. كيما par exemple هنايا هذا الموديل، شوفوا معايا هذا ال noir، هذا ال noir هنايا، شوفوا هذا هنايا يدير bon، les prix اللي راهم اللي تجو تلقوهم في ال magasin، parce que شفت اني بزاف صباح جاو شو يشوفوا les prix يحسبوا بلي هذوك هما تاع برومو. لا، شو هادو كاع les prix كيما كانوا normal، كي تهودوا في la caisse عادي يدير لكم التخفيض. صح ماشي تجو تشوفوا هذا ال prix تحسبوا هذا هو ال prix تاع البرومو، لا، هذا ال prix normal كيما كان، من بعد كي تهودوا في la caisse يدير لكم زعما يدير لكم التخفيض تاعكم. صح هكا باش نفهمكم. Bon، كيما قلت لكم par exemple هنا هذا ال service هذا يهود لكم 200 mille فايت، يهود لكم 200 mille. هذا هنا تاع 860 تاع 50 pièces ثاني profitez، هو 860 يهود لكم هذيك يهود لكم قريب 90000، قريب 90000 يهود لكم. هذا تاع 890 الف ثاني. 890 ثاني هود لكم. هذا ثاني قريب، هذا يهود لكم قريب 90 ثاني. هذا ثاني تاع لومينا تاع 475 فيه يهود لكم 50. هذا تاع مليون و520 يهود لكم ثاني 150 الف. هذا ثاني، شوفوا هادو منا، هادو كاع يهودوا لكم. كيما هذا يهود لكم واحد 100 mille هكا 100. هذا هنا يهود لكم ثاني 150، كاين 180، 160، كل واحد كل موديل وهو كيفاش، صح. تما هذيك، وكيما قلت لكم هذيك اللي تبقى لكم نوري لكم شنو تقدروا تدو بها. دوك نوريكم شنو تقدروا تدو. ايه هاد les écouteurs ثاني اللي كانوا يحوسوا عليهم هنا رانا زدنا حطيناهم ثاني، profitez يدوهم في التخفيض. كيما هذا الموديل تاع مليون و175 يهود لها يولي لها 900 et quelques. Bon، هذا ما يوليش 900، يولي مليون هكا. هذا هنا 975 ينقص لها يولي لها واحد 975، يولي لها واحد في 800 هكا، يدور في 800. كل واحد هنا، هذا الموديل تاع 900 يولي يدور لها في 800. كله ça dépend الموديل، صح. المهم هادو اللي كانوا يحوسوا عليهم ثاني profitez، parce que بزاف كانوا يسقسون عليهم، profitez يدوهم هنا في التخفيض باش يلقوا رواحهم رابحين في l'affaire. وكيما قلت لكم هذوك اللي يبقوا لكم، هذاك الدراهم اللي يبقوا لكم تاع البرومو دسيه في جيبك، سواء عندك تقدري تزيد هنا تدي هادو les ramequins تاع 14500 يعمروا لك غايه. les assiettes هنا تعمري على روحك، وهادوك ثاني صباح اللي تزيدي تديهم la deuxième fois ولا ثاني يزيدوا ينقصوا لك فيهم، مادام كي تشري مادام هم ينقصوا لك. ما هنا les assiettes كيما راكم تشوفوا راهم هنايا 10500 ولا شغل هذيك 200 ولا حاجة اللي تربحيها تاع البرومو تجي تعمر لك غاية من طباسه، تعمري على روحك غيرك عمرتي قد service. شوفوا تعمر لك غاية هنايا. شوفوا كاين تاع 17500، كاين هادو هنايا تاع 23000. شوفوا هما هادي هنايا les prix. كاين منا تاني هادو هنايا، هاد الكيسان تاع 85 تعمري بها غاية الغاية. شوفوا هنايا تعبري بها هادو تاع 16000، هادو 8500، 8500، 6900. تلقاي روحك عمرتي panier بهذاك الدراهم اللي يبقوا لك تاع التخفيض. البراد هذا اللي كانوا يسقسوني عليه البارح، هذا تاع 800، تاع 800، شوفوا تاع 805,000، هذا بالتخفيض ينقص لك 80,000، 80,000، تما يولي يدور لك في 700، 700 ولي 700، واه 700. هيا ت profitez، ما يولي لك 720 هكا، واه 720. هيا profitez، au lieu تخلصيه 805,000، هذا تاع الهند شباب ثقيل، au lieu تخلصيه 805,000 تخلصيه 700 et quelques، au lieu 800 تخلصيه 700، راكي رابحه في l'affaire. ها هنا قولوا لي رانا رابحين. وهذيك شو كي تدي براد اللي تدي، imaginez تدي براد، تدي service، وتدي ترمويه، تدي منا تدي، غادي تلقى روحها عمرت وزادت ربحت غاية في البرومو، زعما تلقى روحها دارت l'affaire. و profitez كيما قلت لكم تقدو par exemple تدو هذاك اللي تبقوا في التخفيض هنايا، هما دي les assiettes منهم وعليهم، الكيسان منهم وعليهم. شتو دوك الصوالح اللي يكونوا هذوك الصوالح زياده، المغارف، كيسان منا، هادو غير بالدراهم التخفيض اللي يبقوا لك تلقي روحك عمرتي بهم غاية الغايه، صح. ما نشوف هنايا قالت لي ورينا ال soupière. شوفي حبيبتي هما دي هنا les modèles تاع les soupières، صح. هما دي هما الفوق على بيها ما قدرتش. شوف كيما هذا ال modèle par exemple، هذا اللي يجي بال support تاعه وكاع، يجي بزاف شباب، surtout رمضان راه جاي وكاع. هذا هنا درت 814، 814 مع التخفيض هذا يولي لك ينقص لك ثاني، ينقص لك واحد 4، واه ينقص لك 80 الف، ينقص لك 80. au lieu تخلصيها ب 800 تخلصيها ثاني 700. ها وادي صح. Bon، ما ننسوش برك ديروا لنا les j'aime، commentaire، ما تنسوش ت partagez لنا live باش يزيد يطلع ويزيدوا كاع يستفادوا معنا، كاع اللي راها كدايره في راسها تشري باعين ولا حاجة كاع يستفادوا معنا. ما تنسوش طاقوا حباباتكم اللي تعرفوهم يبغوا ال solde، يبغوا البرومو، ما تنسوش طاقوهم. وين جاي؟ جاي في كان طريق كازنوس، ولاية وهران. مرحبا بكم، صحة، ولاية وهران. هذا اللي يسقسونا وين جاي. تمنياتي لكم من التألق والنجاح. شكرا حبيبتي فاطمة الزهرة، شكرا. شكرا استاذه، فهمنا حبيبتي. شكرا فيفي، شكرا لك انتي حبيبتي. في الحق الاسعار ما شاء الله، الله يحفظكم، شكرا. Service قهوه، صح. دوك نعاود نفوت لكم على les services، ماشي مشكل. اليوم ندير لكم خاطركم parce que هذا ال live نتوما كيما على بالكم والفين ندير لكم اثنين والخميس. هيا اليوم قلت ندير لهم تاع البرومو كاع، هذيك هي نزيد ندير لهم ال live، ندير لكم خاطركم اليوم. خاصنا يديك اللي طيبوا بها القهوة تاع السوريين، هادي هاي هاكا. شحال تما؟ شحال؟ كاين هادو، شوفي هادي، bon فيها الكبيرة والصغيره، وكاين هادو inox. هاماتي هادي دارت 25 ونص، 35,000. وكاين هادو هما 35,000. كبيرة دارت 46 500، 46 ونص. Bon، هادو les prix ماشي تاع التخفيض، parce que كيما قلت لكم هادو les prix normal عاديين، بعد كي تروحوا تحت يدقس لكم كيف la caisse، ينقص لكم، يقلع لكم الاخر تاع التخفيض. صح، فرصة رائعه، ما تراطوش. انا نعاود نقول لكم، والله ما تراطوش، surtout اللي راه عندها شغل راهي دايرة déjà، شغل راهي دايرة زعما تاع programme تاع تشري، تاع خصها طواجين، خصها les services، خصها منا service à table، خصها منا، ت profiter وتجي تشري في هاد les 3 jours تاع البرومو. نعاود نذكركم باللي البرومو غادي تكون اثنين، اليوم، السبت، الحد والاثنين. صح، اليوم، غدوه ومغد، اليوم، غدوه ومغد، السبت، حد، اثنين. Profitez في هاد les 3 jours. صح، زيد نشوف هنايا. ها ردي اختي، والله شوفوا des fois ما نقدرش نشوف les commentaires. الهجوم الى جابر ماركت فرصة لا تحاول. مرحبا بك حبيبتي. فاش نركب باش نجي عندكم؟ بصح وين تسكني حبيبتي باش نقدر نعاونك ونقول لك كيفاش تركبي؟ ولا حتى هنا اللي راهم معنا المتابعات يعاونونا ويقولوا لنا. انا لا عرفت نعاونك، sinon كش وحده هنا تعاوننا. قولي لنا وين تسكني باش نعرفوا هنا ونقولوا لك تركبي. صح، الله يبارك. من بعد نجي عندكم. مرحبا بكم، مساء الخير، ربي يعاونكم، امين يا رب العالمين. Bon، هادو ثاني كيما هكا، شوفوا، تقدروا اللي تدي هكا، هذه الكبيره، المتوسطة والصغيره، ولا ça dépend شحال يخصها من وحده. ثاني هنايا كي تدي شغل هكا، تدي par exemple ثلاثة ثلاثة ثلاثة، ثاني في التخفيض يخرجوا لها غايه. هادو البقالات رمضان ثاني، ولا تشوف في رمضان كاع généralement كاع يبغوا يعاودوا هكا، soit porte-épices منا، بقالات هكا، يبغوا كاع يديروا وحدين جدد. ثاني profitez، يوجدوهم، شريهم ودسيهم من رمضان، ما تحطيهم لهمش، دسيهم من رمضان، شريهم من دارك ووجديهم. ثاني تدي هكا، parce que هادو généralement اللي تدي ما تديش غير وحده، ولا تقول لك ندي زعما كاع خطره واحده، تدي par exemple ثلاثة ثلاثة، أربعة أربعة، خمسة. Bon، كل وحدة على حسب شحال تسحق، هذه ما نقدرش نقول لكم. شغل ثاني كي تلقى روحها دات بزاف quantité هكا مع التخفيض، ثاني تلقى روحها رابحة في l'affaire، تلقى روحها نقصت لها غاية. راكم فاهمين؟ ما كاش مشكل. صح، الاسعار تاعكم بالنسبة لولاية وهران راهي مليحة بلا les promotions، بصح ما نقولوش لا على التخفيضات. عندك الصح، ال prix شباب، بصح كي يزيدوا يديروا لك البرومو باينة ما تقوليش لا. شكون فينا اللي تقول لا؟ حنا ننسى هذا شنو نبغوا، هذا شنو. هذيك الكلمة تاع البرومو تخرب فينا غايه. غير نسمو هذيك الكلمة تاع البرومو تلقاي كل وحده فينا حاكمه صاكها ورايحه تجري. شكون يقول لا على البرومو؟ عندك الصح، كاع ما نقولوش لا. انا اللي نخدم هنا ما نقولش لا على البرومو. وينها بلاصة راكم في لكم كان طريق كازنوس، ولاية وهران. مرحبا بكم. صح، مرحبا بكم. ما كاش الصوت، بالك غير ال connexion ولا حاجه. شحال série تاع الكاسرونات؟ كي داير موديل؟ قولي لي الموديل كي داير ونقول لك كي داير. وحده قبيلة normalement سقساتني على هادو، قالت لي سقسي في البداية تاع ال live normalement. Bon، شوفي، هادو من 390 الف، كاين تاع 420، كاين تاع 243 الف، كاين تاع 200 وكسموه. شو هادو les prix بلا برومو، ثاني بالبرومو يزيدوا ينقصوا لكم. صح، هذا normalement ينقص لك بخاص 390، ينقص لك 40 mille هكا. صح، 40 الف، تسمى au lieu 390 تخلصيه، نقصوا له 40 mille، 330. 340، لان نتخلط في الحساب كي نحسب هكا. المهم ما تبديوش عليا غلطت لكم في الحساب ولا حاجه، parce que راني نسي نعطيكم غير هكا. صح، ما هادو ثاني تاع ال porte-épices، profitez. شوفوا كيما هادي par exemple تاع 500 mille، كيما هادي تاع، شوفوا هادي اللي تجي كبيرة كاع تاع 865 الف، كاين هادو تاع 612 mille، كاين هادو. شوفوا هنا ثاني هادو في التخفيض هود لك غاية ثاني. هادي تدي هادو، تزيدي تدي من هي حاجة واحدة اخرى، ولا زعما في التخفيض تهود لك غاية الغايه. كيما هادي تاع 840 تهود لك 84 الف، تهود لك 84، au lieu دخلتها في 800 طلع لك في 700 دوري. وهذه لا ديتي غير حاجة وحده، تخيلوا بلي تدي شحال من حاجه، صوالح كاع اللي مسحقينك، تدي هذا porte-épices، تدي الاخر، تدي طاجين، تدي، المهم تدي كاع صوالحك اللي راكي دايرة راكي عارفه تسحقيهم ولا حاجه. في البرومو تلقاها ودات لك غاية الغايه. صح، خدامه rose، خدامه rose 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 rose. حمادي حمادي خدامه rose. شوفي حمادي، هادو قلت لكم 420 الف. صح، بلا تخفيض، نزيدو ديروا لها التخفيض هذه. Casseroles en inox. Ok، les casseroles، les casseroles، les casseroles، les casseroles، les casseroles. ها راهم، كاين تاع ديلوكس، كاين سيلامبوس، كاين، ها راهم ملهيها، كاين ديلوكس، سيلامبوس، هم هادي هنا. المهم هادو كاع منا inox. هادو كاع حنايا inox، صح. ها هادي منه. زيد شنو نوري لكم ثاني؟ هادو ثاني منها inox تاع مينا ستيل. ها هادي هكا، شوفوا هادو تاني منا، هادو تاع فيفالدي تاني. اللي تبغي تدي كاع la série، تدي الطاجين، تدي المقالي، تدي تاني، تلقى روحها رابحه في l'affaire. المهم غادي تربحوا في l'affaire، اللي تدوها تلقى روحكم رابحين فيها في l'affaire. هادي تاع 610 mille تاني، شوفوا هادي تاع 610 mille، la carafe بها بكيسان شابه، soit cadeau soit ليك لدارك soit، المهم شابه. هي هادي هكا حاجة هميه. هادي au lieu 610 mille تهود لكم، تولي لكم، تهود لكم 60 mille، تهود لكم 60 mille، 60,000. هادي تهود لكم 60,000. اي شغل au lieu تخلصيها 610 mille نقصوا 60,000، هذيك دور في 500، تولي دور في 500 mille، 500 وشي حاجة مليحه. تلقاي روحك au lieu تخلصيها 610 تخلصيها 500 et quelques، هكا تلقاي روحك رابحه في l'affaire. ها مادي هنايا، شوفوا تاني منا تدي كاع série سيلامبوس منا حاجة تاني، تلقى روحها رابحه في l'affaire. تدي par exemple هنا ال couscoussier، تدي هادي وهادي تاني منا سيلامبوس شابين تاع البرتغال. تدي ال couscoussier، تدي الطاجين، تدي منا، هكا تلقى روحها دور. bon كي تدي كلشي كلشي دور روحها تدور في 2 ملايين، 2 ملايين زعما تاع كلشي، تعمر لها طواجين، les casseroles، قدره وكسكاس، كلشي كلشي. هادو تاع البرتغال تاني تنقص لها 200 وشي حاجه، تنقص لها حاجه، كل وحده وكيفاش. ال friteuse تاني راها كاينه، هي دي كيما راكم تشوفوا. هذه الصغيرة هنا 148 الف، راه كاين الصغيرة والكبيرة 179 و900. هادو بلا les prix، ماشي تاع التخفيض، بلا تخفيض. هذه ال batterie تاني، شوفوا اللي تجي فيها طاجين من الكبير للصغير منا، تنقص لكم تاني 215 mille، pardon. زيدو هنا تاني هادو الكيسان منا شابين تاع ضياف. le prix تاع ال four، هادو تاع ال four، هادو واحد، هادو اللي ندخلو فيهم، واه واه. هادو كيسان تاني تاع الضياف شابين، profitez. شوفوا تدي الكبار ولا الصغار منا، شوفوا على boîte منا. هادو soit cadeau soit ليك لدارك ولا، يجو شابين. شوفوا حمادي هكا، شوفوا حمادي حمادي هنايا كاع راهم متوفرين هنا معانا. هادو ثاني تاع porte-épices، نهود لكم دروك تحت ثاني، نزيدو نشوفو تحت شرا عندنا تحت ثاني، نزيد نوري لكم شرح كاين واش تقدروا تدو كاع هكا. شوفوا هنا كيما قلت لكم، هنا باغي par exemple دير pardon كوزينه غوش، صوالح غوش. ها مادي هنا، شوفوا عندكم طاجين، تدي هادي ال porte-épices، تدي هادي تاع الخدامه، تدي هكا هادو منا كاع هكا. شو تشري كاع، توجد كاع صوالحها في التخفيض، دهود لها غاية الغايه. هادو منا، نزيد نهود لكم لتحت منا. هادو ثاني طواجين، couscoussier، هادو كاع les services à table كيما وريت لكم، هادو كاع منا يكون فيهم التخفيض، صح. شحال تقعد البرومو؟ تقعد اليوم غدوه او مغد، سبت حد والاثنين، صح، سبت حد والاثنين. ما احلاكم، احلى صوتك حبيبتي، تحياتي من غيليزان. مرحبا بك انتو كامل ناس غيليزان، مرحبا بكم. وقتاش تكمل البرومو؟ كيما قلت لكم تكمل نهار الاثنين ان شاء الله، صح. رانا نسمعو نفهمو، غير هضري ما كاش مشكل، الله يعينك. واحد فاش نهضر بالخوف نقعد نقول حي بالك ما غادي ما يفهمونيش ولا شنو نقول. واليوم حسيت روحي خفيت شوية. يا ريت كنت نسكن في وهران. باينة راكي بعيدة حبيبتي للاسف، ما تقدريش كاش واحد هكا سي قنعيهم ولا حاجة، قول لهم ادوني الوهران ولا حاجة. سلام كلشي شباب. طابليه تاع كوزينه كاين، ورينا ال presse تاع قهوة تاع زداج شعر، صح. دوك نوري لكم طابليه تاع كوزينه وال presse تاع قهوة، صح، ماشي مشكل. bon هنايا الترمويات هادو تاني منا كاع راهم برومو كيما هادو تاع ريغال، شوفوا شابين تاع ضياف هميين. هادو 1,025,000، يهودوا لكم هذيك 100 وشي حاجة، واحد 120 mille ولا حاجة هكا تهود لكم. ايا ثاني au lieu تخلصيهم في المليون تلقاي روحك تخلصي فيهم 900 mille، في 900 mille دوري. au lieu تخلصيهم بمليون وشي حاجة تخلصيهم 900 900 هكا 900 وشي حاجة. هيا دي هنايا هادو ثاني تاع ضياف شابين، شوفوا هادو منا تاع 700 وشي حاجة ثاني هودوا لكم 70,000، تهود لك 70,000. وهنا كيما هادي 705 mille au lieu تخلصيهم 700 تلقاي روحك تخلصي فيهم 600 وشي حاجة تاع ضياف هميين شابين. هنا كيما راكم تشوفوا حمادي هنايا، شوفوا زيد شكاين ثاني. نسي ندور نوري لكم. bon وهذيك واه deux pièces، هادو واه deux pièces، donc هادو كاع منا deux pièces ومليها بالحبه يتباع، صاي. هادو زوج، واه هادو زوج، واه. نزيد نكمل لكم. bon، ومن بعد كيما قلت لكم، هذوك الصوالح اللي يبقوا لكم في التخفيض، اللي تربحوا، هذوك الدراهم اللي تربحوهم في التخفيض، تقدري تجي تديهم من هاد les carafes. شوفوا تاع 14,000، 10,000. كاين هنا هذوك كيسان، عندكم هنا هادو البقالات، هنا تعمر لكم غايه. كاين هنا البقالات هادو تاع 11,000، كاين تاع 9000، تاع 9000، كاين تعمر لكم غايه. هذوك الدراهم اللي يبقوا لكم في، bon، هذه كيما قلت لكم اختياريه، ماشي بالسيف زعما الدراهم اللي يبقوا لكم تعاودوا تشريهم حاجة واحدة اخرى. هذه راني نقول لكم اللي تبغي تزيد ت profiter. راه عندكم هنا هادو البقالات كيما قلت لكم، شوفوا تعمر لكم هادو منا، هادو الكيسان. كاين تاع هادي هنا، هاد الكلوش هادي، كاين هاد الكيسان تاع 30,000، 40,000 كاين. المهم راه منهم وعليهم. شوفوا هادي تاع 24,000، شوفوا هادي 24 في 3، تديها غير بدراهم البرومو هادي. كاين هادو هاد les ramequins تاع ال four، هادو 21,000، 21,000. هادو هاد الصباح اللي يبقوا، هادو تفاتف هكا، تديهم غير بدراهم البرومو بلا ما تخلصيهم كاع من عندك. تجي تشري صباح الباينين، وهادوك الدراهم اللي يبقوا لك تاع برومو تدي بهم هادو تفاتف الصغار. هادو الكيسان منا، les chopes، شوفوا les chopes هادي هكا، هادي شوف هادو منا، صوالح ال mélamine، les assiettes هادو تاع القرن من هادو تدوهم غير هادوك الدراهم اللي يبقاو لكم تاع البرومو، تعمري بهم هنا هادو تفاتف هنا، تخسري كاع عليهم دراهمك. شي صوالحك الباينين اللي يبقى لك الدراهم هادوك تاع البرومو اللي يبقوا لك، زيدي ديهم هادو تفاتف الصغار. الترمويات منا، شوفوا هادو كاع منا راه فيهم برومو، كاع هادو كاع كلشي. المهم كاع الماعين هنا، كاع الماعين رانا منقصيكم فيهم كيما قلت لكم. صح، ال cafetière هنايا هادو تاع الزداج اللي قالت لي هيا دي هنايا تاع الزداج، هذه ثاني 372، تنقص لك ثاني. كاع كلشي هنا. هاد ال service تاع اللبن على بالي كاع عجبوكم هنايا ثاني، شوفوا. المهم profitez profitez، هذا شنو نقول لكم انا، profitez. اللي راه عارفه، surtout اللي راها دايرة تشري، راهي عارفه روحها بلي خاصتها هذيك الحاجة وتشري، ت profiter في هاد les 3 jours تاع التخفيضات، ت profiter. راهي عارفه بلي راه خصها قدره وكسكس، راهي عارفه بلي خصها كوكوطه، خصها service، طب راها دايرة بلي تشري، ولا راها دايرة تشري رمضان راه جاي ولا. المهم ت profiter في هاد les 3 jours، تلقى روحها ربحت في l'affaire. راكم عارفين مع les prix، راكم تشوفوا منا راه كاين وكاع. ونعاود نفهمكم هذيك 10% كيما قلت لكم، هذوك اللي يقول لك 50% نقصنا لك، 60% نقصنا لك، مانيش عارفه شحال، هو ديروا في راسكم في هذيك الحاجة راه يربح فيكم 100% الفوق. بصح راني نعاود نفهم فيكم باللي حنا الحاجة ماناش ندو فيها حتى 30، 30%، 30% ما راهاش واصله. ثم البرومو كي رانا دايرين هكا، وكيما قلت لكم زعما بعد دراسة بعد منا باش درنا لكم هذا البرومو هنا وباش نفرحوكم، يعني باش نفرحوكم، وكيما نقولوا حنا نفرحوا وانتم تفرحوا، من عندنا ومن عندكم، هذه هي. صح، ونتمنى ما نكونش، على بالي باللي كيما قلت لكم اليوم هدرت بالخوف وكاع، نتمنى برك ما نكونش هدرت بالخوف ولا ما فهمتني، خايفة لا ما فهمتونيش. المهم اللي ما فهمتنيش ولا شي حاجة ولا ماشي مشكل، تواصل معايا message ولا حاجه، ماشي مشكل، انا نعاود كاع نفهمها. نعاود برك نقول لكم باللي هنا كاع الماعين، كاع كلشي، كاع الماعين اللي راهم هنا كاع فيهم تخفيض، اللي تديها ينقصوا لك فيها. شو نعاود نقول لكم، profitez مادامكم تدي صوالح بزاف، مادام تدي بال pack، تدي صوالح، تدي منا، مادام التخفيض تاعك كيزيد. تسمى profitez، دي صوالح كاع اللي راكي عارفه روحك راكي مسحقيتهم ولا دايرة تشريهم ولا، profitez ديهم. صاي، ونقولت لكم باللي التخفيض راه يكون اليوم، غدوه ومغد، سبت حد والاثنين. سبت حد والاثنين انا حالين كل يوم من 8 حتى 9 تاع الليل، من 8 حتى 9 تاع الليل. مرحبا بكم معنا، واللي عندها شي استفسار ولا ماشي مشكل تواصل معنا في الصفحه. سمحوا لي، كيما قلت لكم اللي عندها شي استفسار ولا تتواصل معنا في الصفحه. ونتمنى يكون عجبكم ال live تاع اليوم. ال live تاع اليوم، les chariots هادو اللي استقسمنا عليهم، هما هادي راهم disponibles. شوفوا هادو ثاني منا فيهم تخفيض، هما هادي هكا. صح، المهم profitez ال promo اللي رانا دايرينها لكم. نجي منا نوخر على الناس برك باش ما نصورهمش هنايا الناس، نوخر منا باش ما نصورهمش. المهم مرحبا بكم معنا. نعاود نذكركم هنا ب l'adresse تاعنا، كما قلت لكم هنا في كارناس تاع طريق كازنوس، ولاية وهران. مرحبا بكم معنا، رانا حالين كل يوم من 8 ل 9. ايام التخفيضات غادي تكون اليوم السبت، غدوه الحد والاثنين. صح، ما تخلوهاش ما تراطوش، ما تخلوهاش تفوتكم، profitez. مرحبا بكم عندنا. اللي عندها شي استفسار، عندها شي سؤال، عندها اي حاجه، تتواصل معنا برك في الصفحة ونجاوب عليها باقرب وقت ان شاء الله. مرحبا بكم معنا، مرحبا بكم كامل معنا هنا في محلكم، محل جابر ماركت. هيا بسلامه وتهلاو في روحكم. ما تنسوش طاقوا حباباتكم اللي راهم تعرفوهم يبغوا البرومو، ما تنسوش طاقوهم في ال live و partagez لنا ال live باش كامل يشوفوه، باش كامل يعرفوا بلي رانا دايرين برومو، ويجوا حتى هما كاع يغتنموا الفرصة ويجيو يدوا صالح اللي رانا باغينهم. مرحبا بكم كامل عندنا، بسلامه وتهلاو في رواحكم، وانتظرونا ال live الجاي ان شاء الله. وغادي نسيي. سمحوا لي، غادي نسيي نزيد، راني حاطه لكم déjà صوالح في story، روحوا دخلوا شوفوا story باش تزيدوا تشوفوا الماعين. وغادي اليوم ثاني نزيد نحط لكم صوالح اخرين ثاني في story. ما هي ال magasin كاع راه برومو، انا نزيد نوريكم صوالح اللي راكم بالك كاش حاجة ولا ما تكونوش شايفينها ولا. المهم غادي اليوم نتهلا فيكم في story، غدوه ثاني ان شاء الله غادي نسيي نتهلا فيكم ال maximum تاعي تاع في story. ساي نحط لكم les photos، نحط لكم منا، نحط لكم الصوالح les prix avant après، باش هكا تشوفوا هذيك الحاجة شحال كانت، شحال ولات وكاع. المهم ça y est، ايا يعني غير نهضر راني، اسمحوا لي، نسي نقطع ال live حتى نتفكر حاجة واحدة اخرى. المهم بسلامه وتهلاو في رواحكم ومرحبا بكم عندنا، مرحبا بكم عندنا.